السلام عليكم. هذا المسجد يا شباب، أهلا وسهلا بتنسيقية حمص وأبطال حمص العديد ورجال حمص العديد. يا شباب حمص عم تستغيث، وعلى فكرة لو دعمنا سرمين كأنه عم نحط في نص حمص، لأنه شباب سرمين أراضي كل المروءة ما راح يسكتوا على الظل نهائيا. يا شباب شو؟ خلونا الصندوق هون عندي لأنه المزاد الأمريكي لو سمحت. يلا قديش؟ حط لي إياه. يا شباب. نعم. يا شباب هذا مسجد في سرمين، وعزيز كثير على أهل سرمين، وعلى فكرة آخر واحد بيوصل له المزاد راح بارك له فيه، لأنه راح سجل لي اسمه على فكرة وحط وجه سرمين 17/2/2012. شو يا شباب؟ الحفل الخيري لدعم على فكرة هذا الثورة في سرمين. يا أخوي 10000 عند أبو عويدة، والمزاد الآن على الجامع القديم، 10000 ريال على مجسم الجامع القديم في سرمين. 14000 ريال. أبو عمر، أبو عمر جاي من الرياض لهون، أبو عمر ليشارك بالمزاد. 14000 عند الأخ أبو عمر. شباب العرابة والأصالة والتاريخ موجودين هون. شوفوا التراث معاهم والشهامة معاهم والكرامة معاهم. و100 دولار كمان. جبنا 100 دولار، 14100 دولار. 14100 دولار يا شباب. 15000 عند عبد الرحمن. يا شباب عبد الرحمن يعني اليوم انا ما بعرف شو بدي اسوي. الله اكبر. 15000 ريال عند عبد الرحمن. مين زاد يا شباب؟ 15000 ريال يا شباب. مالكم الحديث اخذكم والاكل عبى معدكم شبكم. الجيش الحر عم يستنى عنا 15000 ريال يا شباب. 15، مين قال؟ 17000 ريال. مين زاد ومين شبه الشمس؟ 17000. 17000 ريال يا ككات وحديد، وينك؟ 17000 ريال. قاشوش سرمين. تفضل. هون في اجانا 100 دولار، 1700، والشب هون وصل لل 20000 ريال. سيدي تحب تحكي عني؟ شو اسمك انت؟ شو اسم البابا؟ علي اسمك. صبحي. والنعم. محمد صبحي سعيد وصل المزاد لل 20000 ريال. لل 20000 ريال وصل المزاد، و50 ريال، 200 دولار و50 ريال. شو اسمك عمي؟ حسن. شو اسم البابا؟ علي صوتك، اسمك واسم ابوك؟ أبوي مشي. بارك الله فيك. يا شباب 25 و200 ودولار و50. مين زاد؟ تحركوا يا شباب، مالكم همي؟ همي عندك كام زدت عليها؟ كام انا بدفع الفارق؟ قل 20 و200 دولار و150 ريال. حافظ الرقم. على فكرة ضعيف بالاملاء. بارك الله فيك. و700، 25 و700، 28000. ابن ابو صبحي 28000 ريال. 30,000 ريال. وهالشاب البطل هو شو اسمك؟ عبيدة وزاز، بارك الله فيك. شو؟ أي شيء بناخذه، الجوال، السترة، أي شيء بناخذه، مشان ما يطلع عذر لأي واحد. خليه عليك، إذا بدفع حقك أنت ما بخليك تشحن. بارك هيك، خليه عليك. خليه عليك. تفضلي. أنا عم بحكيك بكل ما عندك، خليه عليك والله ما تشحن. بس بعد إذنك. لسرمين مع شريحة ريجي. أبو محمد 42,000. مين زاد يا شباب؟ قالوا لي على شيخ بالزاوية بس ما عرفتوا مين هو. 42,000 ريال. حبيبي بارك الله فيك ب 50,000 ريال. 50 يا شباب. اسمي كريم. بارك الله فيك. بس صعب يكون ابراهيم عبود بدنا نعرفه. انت من عصب طيب ولا يمكن تكون مثله. بارك الله فيك. وصل شو اسمك؟ وسيم من جلال. شوف الطفل لهم كمان تبرع بلي وسيم من جلال. شو صار الآن؟ 52. عامر غزال زاد عليها ب 500، 52 و500 يا شباب، و100 من طفل و600. 152 و600 يا شباب، و700 يا شباب. شو اسمك عمو؟ تعال. عبد العليم تيسير عبود. عبد العليم تيسير عبود، بارك الله فيك. الشيخ خالد، الدكتور خالد على فكرة ترى غضبان مني كثير، ها؟ خلص قال لي تكلت على الناس كثير، حتى الطفولة. سرمين 17/2/2012، حفل خيري لدعم الثورة في سرمين، والمزاد الآن على مجسم للجامع القديم في سرمين. يا أخي والله العطاء من الله، والناس عم تعطينا. طيب شو بدنا نسوي يعني؟ بارك الله فيهم. زاد ما راح اتكلم فيها، زاد 2100. شو اسمك يا عمي؟ احكي شو اسمك بريحك، سبع بالشارع على كل علوي بجوز. على فكرة أنا عنصري ودكتاتور وما بحب العلويين ولا قبلانهم تحت أي مسمى. أنا مع فتوى ابن تيمية يجب تطهير الوجه الأرض منهم. إذا فينا كرامة نعتبر هالكلمة تكون أساس عندنا. حبيبي يلا تفضل. يا شباب شو تساوي؟ 3000 موجودين، يعني شو بعمل لك؟ وقف مكانك، بارك الله فيك. بعد في عطاء يعني كمان بتوقفوا عطاء الله. زاد لك 3000، مين زاد عليها؟ في واحد عم يضحك وهرب. 3050. اخر شيء 53. وهون الشاب ابو وجيه زاد لك 3000. صار. نعم. ابو وجيه خبير. ابو وجيه محمد خبير. حدا عم يا الله، بارك الله فيك. و1000 من العرب وفوق التعب والمشقة والسفر كمان عطاء. يا الله. حدا عنده شيء يا شباب؟ لا. الله اكبر. ابو ربيع زاد 500 كمان، بيضلوا يعني اولاد الحرور يفتحوا وبيردوا بسكروها كمان. ابو ربيع زد 56 و500 عند ابو ربيع، تنسيقية يوم الكرامة في الحولي. 60. نعم. 60 عند ابو عبيده. 58500 عند حسن الصاد. حسن الصاد 58500. الله اكبر. طبعا. ابو عبيده وصلت عند ابو عبيده 65000. يا شباب حدا عنده زياده؟ انا تعبتها صراحه، تعبت. 66 لرجال التاريخ والأصالة عند أبو عمر. دي زاد عليها 66,000 ريال يا شباب. على فكرة أنا بنظري رخيص، وعنده قيمة تاريخية أغلى من هيك. شباب باجو بارك الله فيكم. على فكرة ما عندنا ندخل حتى لو حديد عطا. مين قال فيه؟ ما عم تقبل شيء حتى ولو عجربوني كمان ما بده شيء.